قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرضا أو تكون من الهالكين. قال إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وحزني يا بني اذهبوا فتحسسوا من يوسف وأخيه ولا تيأسوا من روح إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. الله ما شاء الله مبسوط جدا انت يا شيخ. فلما دخلوا عليه قالوا يا أيها العزيز مسنا قالوا يا أيها العزيز مسنا وأهلنا الضر وجئنا ببضاعة مزجاة فأوفي لنا وجئنا ببضاعة مزجاة فأوف لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجري قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذ أنتم